السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. الوغ بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي يكون التتمه ديال الكور اللي درت من قبل ديال الماناجمنت اس 2. يعني اي واحد عنده اس 2 في ليكونومي هذا الفيديو مهم ليك بزاف باش تفهم الموديول ديال الماناجمنت اس 2. الوغ بالنسبه للفيديو بريسيدون هضرنا على لي زيكول دو لا بونسي دو ماناجمنت و اوسي درنا لانتروداكسيون جينيرال سور سو موديول. دابا اليوم غادي بلا ما نطول معكم الفيديو غادي نمشي نيشان ليكول كلاسيك دو ماناجمنت. ليكول كلاسيك دو ماناجمنت عندنا اول فونداتور اول خريج من هاد ليكول هذا عندنا فريديريك وينسلو تايلور اللي هو فوندا لينا لا تيوري دو لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي او لا لو تيرم ريسون كي لو ماناجمنت سيانتيفيك. الوغ غادي نتعرفوا اول حاجه على شنو هو فريديريك وينسلو تايلور. Frédéric Winslow Taylor est né en 1856 et est mort en 1915. يعني تزاد في سنة 1856 ومات توفى في سنة 1915. est un ingénieur américain qui a cherché à organiser scientifiquement le travail. يعني هو باغي ينظم لنا العمل بطريقة اللي هي علمية scientifiquement. غادي نشرحو مزيان هاد لو اس تي او لا لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي اون ديتاي. دابا غير كنديرو المقدمه العامه ديال لو فريديريك وينسلو تايلور et aussi sa théorie. Son parcours personnel permet de comprendre l'origine de ses travaux et son cadre d'analyse. Issue d'une famille aisée, elle doit renoncer à des études prestigieuses pour des raisons de santé. Cela le conduit à commencer sa carrière comme simple ouvrier dans une entreprise métallurgique. يعني هو كانت عنده ظروف خاصة خلاته أنه يخدم في عمر قصير في إحدى الشركات المعدنية. يعني إلا كنهضروا على الشركات المعدنية في ذاك الوقت هي أنه كتكون الخدمة اونشين، يعني كتكون واحد لاشين هكايا كيخدموا فيها، كيكون مجموعه ديال العمال كما شفتوا مثلا الا شفتوا واحد الفيديو ديال شارلي شابلان كيوصف لنا ديك طبيعه العمل اللي كانت من قبل. يعني اي واحد كيبقى في البوست ديالو وكيقوم بنفس المهمه لمده 24 ساعه على 24 سون زاري، وهذاك كيتعتبر واحد العمل اللي هو متعب ومكلف جدا. ومن بعد ملي شاف فتايلور انه داك العمل طبيعه العمل اللي تعرف عليها جاتو انه تري زعما متعبه بزاف، داكشي علاش دار واحد لا تيوري ديال لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. هضر على l'organisation scientifique du travail. Il va ensuite monter rapidement les échelons hiérarchiques de cette entreprise jusqu'à devenir ingénieur chef. يعني هو كان بدا كاوفري مشى كيمشي مرحله بمرحله في الخدمه حتى وصل للانجينيور شاف، يعني ولا هو لو ديريكتور جينيرال كما كان من قبل، او لا انجينيور يعني هو واحد لو كادر كي سوبيريور هو اللي كيتحكم في لي زوفريي عاديين. Alors غادي نشوفوا le point de départ de son approche est constitué par une étude systématique des processus de travail dans l'atelier. يعني هو خدم على العمل في الورشات، يعني هو ركز طبيعه العمل او لا ركز الدراسه ديالو حول كيفاش غادي تكون طبيعه العمل داخل الورشات، واش غادي تكون ناجحه، واش غادي تكون متعبه اكسترا. اليوم غادي نهضروا على اول حاجه غادي نشرح لكم شنو هي لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. ملي كنهضروا على لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي كيكونوا عندنا 3 دي تيرم كي تري انتريسون. عفوا عندنا لورغانيزاسيون scientifique du travail. L'organisation concerne la gestion qui est interne de l'entreprise. او لا كنهضروا على l'organisation économique حيتاش لي زورغانيزاسيون كاين بزاف، كاينه l'organisation politique، organisation اكسترا، يعني كاين بزاف ديال لي زورغانيزاسيون. سمحوا لي كنحاول نزرب باش ما يطولش عندكم الفيديو. بالنسبه للorganisation ça concerne la gestion interne de l'entreprise او لا l'organisation économique، حيتاش ملي كنهضروا على l'organisation interne de l'entreprise كنهضروا على l'organisation économique. مفهوم؟ l'organisation يعني كنحاولوا ننظموا العلاقات اللي كاينين داخل الشركه، كنحاولوا نقادوا اي حاجه كاينه في الانترن كاينه في الداخل ديال الشركه.
سيونتيفيك اكيد كلشي كيعرف شنو كتعني سيونتيفيك. يعني كتبازي على لي كالكول دي بريفيزيون باز سور دي تروك كي سون كيون سيونتيفيك. يعني اي حاجه اللي هي علميه او لا اي حاجه لا باز ديالها لي كالكول، يعني دي شيفر، كنقولوا مجموعه من الاحصائيات اكسترا. داكشي علاش كنسميوها سيونتيفيك. بالنسبه لو ترافاي كتعني لنا tout simplement le facteur du travail ou la main d'œuvre. Alors إلا بغينا نعطيو تعريف شامل على l'organisation scientifique du travail غادي نسميوها est un mode de gestion ou là est un mode d'organisation qui est basé sur une approche qui est rationnelle. يعني l'organisation scientifique du travail هو واحد لو مود اولا واحد الطريقه اللي كيعتمدوها الشركات باش يديروا تدبير الموارد ديالهم البشريه او التقنيه اكسترا، واللي هي كتبازي على اون ابروش كي راسيون، يعني العقلانيه ماشي العشوائيه. يعني اي حاجه الا درناها خاصها تكون راسيونيل، تري راسيونيل. ماشي كنهضروا على لا راسيوناليتي كي ادمينستراتيف، يعني ماشي لا راسيوناليتي انطلاقا من الادارات اكسترا، لا راسيوناليتي ديال لا برودكسيون، كيفاش نجيريو لا برودكسيون ديالنا، كيفاش نماكسيميزيو لا برودكسيون ديالنا. وإلا عندنا تعريف اخر تري ديتايي عندنا لو او اس تي او لا لورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي، كتشرح لينا كيفاش خصنا نجيريو اون انتربريز او نيفو انترن. يعني الا سمعتوا بهذا لو تيرم ديال اورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي كتشرح لنا كيفاش اننا نجيريو او نديرو تدبير على المستوى الداخلي ديال المؤسسه، وكنبازيو على لو بيرسونيل. يعني كنهتموا بالضبط بلو بيرسونيل، لا مان دوفر اللي كتخدم عندنا في الشركه. اكيد غادي يجيكم لي تيرم كي سون تري كومبليكي، يعني معقدين وما غاديش. Mais c'est normal parce que vous êtes en train dans votre processus d'apprentissage. يعني عادي الا لقيتو دي تيرم كي سون تري كومبليكي غادي تعرفوا عليهم من بعد وغادي تفهموا، غادي يجيكم ساهلين. المهم من هنا غادي نكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. هنا بالضبط هضرت غير على فريدريك وينسلو تايلور، يعني ديك لا تيوري لي فوندا لينا، يعني لورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي. شرحتها بالتفاصيل وايضا عطيت معلومات اون جينيرال على فريدريك وينسلو تايلور. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على لي برينسيپ دو باز دو لو اس تي، يعني لورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي. ما تمشيو فين، تبعوا معنا.